في ناس بتدخل دايت قوي، تنزل بسرعة، تفرح، وبعد كام شهر ترجع لنفس الوزن أو أعلى، وتبدأ نفس الدايرة تاني. الموضوع مش بس محبط، لكن كمان ليه تأثير حقيقي على صحة الجسم على المدى الطويل، وده اللي بنسميه الويت سايكلينج أو اليويو دايت. زمان كنا بنشوف النزول السريع نجاح والرجوع فشل إرادي، لكن الحقيقة العلمية بتقول إن التكرار ده بيضغط على الجسم بشكل كبير. كل مرة بتنزل بسرعة وبعدين ترجع تاني، جسمك بيبقى أذكى في تخزين الدهون، وده بيرفع احتمالات مشاكل في التمثيل الغذائي زي مقاومة الأنسولين، وده جزء أساسي من الكارديو ميتابوليك ريسك. خلينا أديك مثال واقعي. عميل كان بينزل 10 كيلو في شهرين وبعدها يرجعهم في 3 شهور، ويفضل يكرر كده سنين. لما اشتغلنا معاه لقينا إن مشكلته مش في النزول لكن في الاستمرارية. جسمه بقى بيخزن الدهون أسرع بعد كل محاولة، وده خلى نزول الوزن كل مرة أصعب. الفرق بين التفكير القديم والجديد إنك تبطل تدور على أسرع نتيجة وتبدأ تدور على نتيجة لأن النزول السريع غالبا بيكون معاه فقدان لعضلات ومية، ومعاه بيجي جوع عالي وتعب، فبترجع تاكل أكتر. لكن النزول التدريجي مع بروتين كفاية وتمارين مقاومة بيحافظ على العضلات ويخلي جسمك يتقبل الوزن الجديد بدل ما يقاوم. الحل مش معقد. بدل ما تدخل دايت قاسي، اشتغل على عادات بسيطة تقدر تعيش بيها. زود حركتك اليومية، ثبت مواعيد أكلك، ركز على جودة الأكل مش كمياته. ممكن تعمل خطوات صغيرة، هي تبان إن هي خطوات صغيرة لكن بتمنعك من إنك تدخل في الدايرة دي من الأساس. الخلاصة إن أخطر حاجة مش إنك تزود وزن، الأخطر إنك تفضل تطلع وتنزل طول الوقت. جسمك محتاج استقرار مش صدمات متكررة. لما تبني نظام تقدر تكمله، هتحافظ على صحتك ونتيجتك في نفس الوقت. لو انت عايز تخرج من الدايرة دي نهائيا وتفهم ازاي تثبت وزنك بعد النزول، تابعني وهفهمك الموضوع خطوة خطوة بشكل عام.